السلام عليكم. أهلا بيكم في قناتي المتواضعة، طبخة وشنطة مع هبة. يا رب قناة تكون خفيفة على قلوبكم. إن شاء الله هنعمل مع بعض النهاردة الكشري المصري التحفة بتاعنا بطريقة جميلة وسهلة، وبالزيت بتاع تحمير البصل هنعمل بيه أكلتنا كلها. تعالوا نقول بسم الله ونشوف هنعمل ايه مع بعض. واللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. يلا نبتدي. انا معايا كمية بصل طبعا على قد ما انتوا عايزين، احنا بنحب البصل كتير. وده حمص انا نقعاه بتاع 3 ساعات، وبرضو عدس بجبة نقعاه تقريبا بقاله بتاع نص ساعة. تمام كده بداية الاكلة بتاعتنا. حط الحمص بتاعنا بعد ما صفي ميته، حط له مية تانية نضيفة، حطه في حلة وارفعه على النار. مش هياخد سوا بقى، مش هيكمل نص ساعة او ساعة الا ربع على النار. وهضرب البصل بتاعنا في الكبة افرمه. في ناس طبعا بتقطعه جوليان او جوانح، انا بحب يعني المرة دي قطعته، فرمته قطع صغيرة في زيت غزير، ونزلت بالبصل بتاعنا وشوية ملح عشان يدبل. نملح بقى الحمص بتاعنا ملح وكمون. نرجع للبصل بتاعنا نستمر في التقليب. ولا حطيت له ملح ولا دقيق ولا دعكته بدقيق في الاول ولا نشا ولا الكلام ده خالص. وطلع مقرمش وتحفة ويجنن. انا نزلته في مصفى عشان ينزل الزيت بتاعه اللي هنعمل بيه كل اكلتنا بتاعت النهاردة. ده الزيت بتاعنا بتاع البصل. والبصل بتاعنا كده اول حاجة خلصت. ده الزيت بتاعنا حطيته في حلة على النار، اللي انا كنت بحمر فيه البصل. على فكرة الحلة دي ما غسلتهاش، حمر فيها شوية شعرية بتاع ربع كيلو شعرية. ربع كيلو شعرية. الكشري دي يا جماعة تقريبا كل حاجة فيها ربع كيلو، حتى العدس بجبة ربع كيلو. هنزل برضو بربع كيلو رز على الربع كيلو شعرية، وأقلب كويس جدا. وانزل بربع كيلو العدس بجبة برضو كده. الرز هياخد نفس سوى العدس بجبة، لان طبعا العدس بجبة بتاعنا كان منقوع، مش هنسلقه لوحده ولا الكلام ده خالص. ملح وكمون فقط لا غير. نقلب كويس ونسويه سوى الرز العادي. كده الحمص بتاعنا كمان استوى. تعالوا نعمل الصلصة بتاعت الكشري. معلقة حلوة توم، ما بخليهاش تحمر قوي، وانزل بعصير طماطم واسيبها تتسبك، واملحها ملح وكمون بس كده. وممكن سنة شطة طبعا على حسب الرغبة، ودي نص معلقة كزبرة. سيبها مع نفسها. وده الرز بتاعنا بسم الله ما شاء الله بعد ما استوى مفلفل وتحفة. ودي مية انا حطاها على النار في حلة استانلس للمكرونة بتاعتنا. ربع كيلو برضو وربع كيلو. ربع كيلو مكرونة من الصغيرة دي وربع كيلو اسباجيتي. وده توم انا حطاه في طبق على النار، يا دوبك مدياله تشويحة لا تذكر، يشم النار ريحته تطلع. ونزلت بنص كوباية خل. ومية الحمص دي اللي هكمل بيها الدقة بتاعة التوم التحفة اللي كلنا بنحبها. هي دي بقى دقة التوم. طبعا ممكن تعملها من اول عن الاخر بمية، بس انا عندي مية حمص ارميها ليه. ملح وكمون سنة شطة صغيرة خالص بس كده. كده دقة التوم بتاعتنا جاهزة. والمكرونة بتاعتنا اهي بعد ما اتسلقت احط لها شوية زيت من بتاع البصل واقلبه عشان طبعا ما يعجنش في بعضه ولا يلزقش في بعضه. ونجيب طبقنا الجميل نغرف فيه شوية رز على شوية مكرونة والحمص بتاعنا التحفة. والصلصة بتاعتنا الجميلة اللي ريحتها قلبت البيت. تحفة.
ننزل بيها على الكشري بتاعنا. صلوا على النبي يا جماعة. البصل المقرمش بتاعنا اللي كان بسم الله ما شاء الله زي الشيبسي. يا رب يكون طريقة بسيطة وعجبتكم، وأي حد يقدر ينفذها طبعا من حبايبنا الآنسات اللي ما بيدخلوش مطبخ. وألف هنا وشفا، والسلام عليكم.